Donc كما فاش خدمنا في ال local على ال fusion des branches، قلنا بانه كيقدر يكون عندنا problème ديال ال fusion ديال ال conflit ملي كيكونوا مثلا جوج الناس عندهم deux branches différentes، خدموا على le même fichier، كل واحد اش دار فيه. ف مثلا واحد مسح سطر، كيوقع بعض المرات un conflit، وحنا déjà شفناه في les branches، فكاين كيفاش كنحلوه. La même chose دابا ملي غادي نخدمو au niveau dépôt central اللي في ال GitLab، donc كيكون عندنا aussi فاش فيما تكون fusion تيقدر يكون فيها هذا le problème هذا ديال ال conflit. Donc un conflit de fusion intervient lorsque l'on tente de fusionner deux branches qui modifient la même partie du même fichier. يعني انت غدير دابا la fusion اللي دوزناها tout de suite، ولكن غتلقى راسك بانك بغيتي ت fusionner واحد جوج les branches اللي بجوجهم خدامين على نفس الجزء في نفس ال fichier. Fusion راه هي بحال تنبغيو نجمعو، فمثلا وحده غتقول غنحطو A، الاخرى تقول غنحطو B، هنا تيكون لوبس، كيكون un conflit كي خاص نجيريوه. Donc dans ce cas, Git va interagir ou va intégrer les deux versions dans le même fichier, puis laisser le développeur décider du contenu du fichier final. Donc بنفس الطريقة كي خدمناها في ال local، اشنو غادي يدير Git؟ غادي يهز هادوك les deux propositions، يحطهم ويعطيك الحق انك انت تدخل وتبدل، يعني غير en temporaire باش تاخذ دير la gestion de conflit كيما بغيتي، تقول غنمسح هادي ونخلي هادي ولا غادي نديرهم بجوج، ولا انت اللي ك décider ك développeur. Voilà, donc on va essayer de suivre هاد les étapes هادو pour tester هاد ال conflit هذا. Donc étape 1، قلنا créer un projet ولا un dépôt في GitLab خاوي. ما نعاودوش حنا هاد المراحل، حنا عندنا غادي نمشيو direct la partie conflit. Cloner le dépôt en local ب git clone. Dans le répertoire du local, créer un fichier readme.md. هذا في الحاله تاع الا حيدنا ديك cocher في الاول، ديك اللي كاينه في، يعني ما طلعناش le projet اصلا فيه readme، حنا نكريو un fichier. Créer un commit initial sur la branche master ولا main على حسب السميه اللي عندكم في ال GitLab avec git add, git commit و git push. Donc كيما عرفتو كنديرو git add و commit في ال local باش كيتقاد لينا le dépôt local، ومن بعد كنديرو git push باش كنصيفطو داكشي اللي عندنا في ال local le dépôt central اللي كاين في GitLab. Donc هادشي الا صيفطناه بهاد الطريقه، فاحنا في هاد المرحله 4 غنكونوا هذاك le fichier اللي زدناه اللي هو readme ولا اي fichier اخر F1 ولا، غنكونوا زدناه في le fichier في la branche master او لا main على حسب السميه ديالها. Donc créer une branche مثلا سميتها branche 1 à partir de master avec git checkout -b. Donc كنقدروا اننا نكريو une branche كما درنا قبل، وفي هاد la branche هادي حتى هي غادي نحاولوا اننا هذيك le fichier دابا، حيت حنا ملي غنكريو la branche في هاد اللحظه غنكونوا كريناها déjà، دوزنا ال commit تاع readme، يعني كاين هاد le fichier، غنشدو غنموديفيو le premier texte مثلا اللي كاين فيه، نديرو commit، انفويو هاد les informations la branche équivalente في GitLab. Revenir à la branche master ب git checkout باش كنبدلو نباسكوليو ما بين les branches. من بعد نكريو branche B2 ثاني وندخلو le fichier readme ونبدلو فيها le texte différemment, c'est-à-dire que branche B1 راه دخلت readme وكتبت شي حاجه فيه، و branche B2 حتى هي غتدخل readme وغتكتب فيه شي حاجه. Donc و bien sûr غادي نكوميتيو في ال local ونصيفطو المعلومات ل B2 او la branche 2 اللي غتكون عندنا في GitLab، وهكذا غادي نصدقو عندنا دابا في GitLab عندنا ماستر او لا main، عندنا branche 1 اللي بدلت شي حاجه في readme، يعني دا نسخه من هذاك ال fichier readme، وعندنا B2 اللي عندها نسخه اخرى من le fichier readme. فهنا فاش غنبغيو نديرو ال merge، donc مثلا غنكونو في la branche par défaut master ولا main، وغنستخدمو ال merge باش نفيزونيو ماستر مع branche 1، يعني داكشي في branche 1 غيتحط في master, c'est-à-dire que غيتزاد فيها la modification اللي دارت branche 1 على readme، وغنعاودو نبغيو نفيزونيو branche 2 مع ماستر. ونشوفو هنايا ملي نستخدمو git status نشوفو le conflit اللي غادي يوقع. صافي، donc حنا on va voir هادشي على حساب l'exemple اللي عندنا. Déjà عندنا انا je vais essayer de travailler في le même projet اللي مبارطاجيه معايا votre camarade وعندي الدور ديال mainteneur فيه ماشي owner. Donc ها هو دابا حنا كي قلنا عندنا ال main وعندنا B2. Donc main و B2 لحد الساعه راهم بحال بحال. مهم ماشي مشكل. حنا دابا غادي نستخدمو غادي نديرو git checkout -b ونكري واحد B1 وندخل ليها. Donc هنا بالنسبه في ال local انا déjà باقا عندي ال B1, donc غنكري B3. كرييت واحد la branche B3 دخلت ليها. غادي دابا انا هادشي اللي غادي يدار غيوقع في B3. Donc اشنو غادي ندير؟ غنفترض انني غادي نمشي لهاد TP ون ajouter. انا ما عندنا README, donc ولا غندخل ليه وغادي ندير فيه une modification. شوفوا ندخلو ليه كاع vi. شوفوا سميتو readme.md. Voilà, donc ها هو هادشي اللي كاين فيه كامل. غادي نديرو le mode insertion ونزيد فيه مثلا ندير فيه هنايا مثلا A. Donc غنديرو deux points escape deux points wq point d'exclamation. هادو اللي كيتكتبوا هنا باش نخرجوا. يعني زدنا فيه A. Donc دابا ملي غندير git status فغنلقاو انه خصو يدوز لينا بال add دوز هاد la modification. نديرو git commit غادي نسميها -m وندير ليها commit L I dans B3. Donc هي دازت. Donc دابا غنديرو git push. -origin B3. شنو هنايا B3 does not. نشوف la commande شنو عندي فيها غلط. Git push origin B3 ماشي ديك tiret ما كايناش. Formatrice point زينب ال mot de passe. دابا حنا صيفطنا les informations ديالنا ديال B3. B3 شنو دارت؟ فقط خدات هذاك README وزادت فيه واحد السطر. حنا pour simplifier درنا B3 غادي نديرو B وغنزيدو B4 نخليو هذه اللي خدمنا في التمرين اللي قبل. Donc سويتشينا ليها غادي نديرو هذا ندخلو ليه ها هو. Donc نخليو حنا فيه هذا الشيء نخرجو منه وندوزو. Normalement مدرنا حتى حاجه ولكن غندوزو نديرو ال commit B4 وندوزو ال push B4. ها هو غادي يدوز لينا ال B4. Très bien. Donc دابا حنايا عندنا الا اكtualisينا غادي نلقاو 4 branches ها هما. وهاد les 4 branches حنا بغينا نشوفو ان B3 و B4 غيكون فيهم شي conflit. Donc حنا وصلنا دابا لاننا غادي نبغيو نمرجيو B ال master مع B مع B3 و B4. Donc غنجيو لهنا بجوجهم لعبوا على le même fichier. Donc غندير new merge غناخد في ال source نقول ليه غتهز المعلومات اللي في B3 ديهم ال main هي الماستر اللي عندي. Donc نخليوها بنفس الاسم. نكليكي هنايا على. Merge. Merge. هنا نقول ليه واش غادي يمسحها. خليوها pour le moment. Donc ها هي دازت. يعني دابا B3 دوزنا ليها لا ال main دوزنا لها B3. نحاولوا اننا ندوزو B4، ندوزوها ال main. Voilà، donc هنا غيتعطى لينا ال conflit اللي كندويو عليه. تعطانا لانه دابا ولا عندنا واحد ال conflit في هذاك README، ما عرفوش يديروا فيه الاولى ولا الثانيه. Donc هذا هي اللي كندوي عليها على هاد la partie ديال اشنو كيعني conflit.